السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي نهضر على رؤوف بالقاسمي اللي كما تعرفوا راه داير ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. علاه؟ الحاجة الاولى ان هذاك الانسان ما نعرفهاش و jamais سمعت به، بصح remarquيت واحد الحاجة، واحد الصوالح راهم يصراو والشعب الجزائري كيفاش الشعب تافه. الحاجة الاولانية، كما تعرفوا بلي البوله راهي تلعب، وكما تعرفوا باللي الجزائر راهي تلعب في المروك والجزائريين راهم يروحوا المروك. سما الجزائريين مين راهم يروحوا المروك، حاجة الاولانية راهم يروحوا اراضي الناس. سما حنا هذيك ماشي بلادنا. حنا كي رانا نروحوا، رانا نروحوا نشجعوا بلادنا في اطار احترام. الحاجة الاولى نفرضوا الاحترام تاعنا حنا كشعب جزائري في بلدان الناس، وثاني نحترموا انفسنا. كما تعرفوا بلي هذا رؤوف بالقاسمي، هذا الغريان ال clochard اللي ماشي مربي، بالنسبة لي انايا راح بلاد الناس، راح من الجزائر المروك باش يتفرج بلاده. وش زاد دار؟ زاد حل تيك توك ودار live وزاد دار story باللي هو راح تماك وبالو قد الحاجة تاعه ويضحك و normal، وشوفوني شادرت وكه كه كه ومع الجمايع و normal، زعما شواله، زعما بغا يبان بهذيك الصفة تاع انا مارك وانايا وين ما نروح زعما je sais pas نقضي ولا حاجة كيما هكا. المهم راكو تعرفوا الطبايع تاع هاد المبزز وتاع هاد ال clochard وتاع هاد الفروخه اللي ماشي مربينهم والديهم، parce que باش واحد majeur vacciné عنده 24، يعني 24 عام، يروح بلاد الناس باش يتفرج بلاده ويزيد شواله يدير story ويدير تيك توك ويدير live بلي السيد راكو تعرفوا يقضي في صوالحه وبلي بولت ويضحك و normal، هو عادي جات عالي. سما انت تاني تبغي كي يجو عندك الضياف في دارك تاني يبولولك عند الحيط تاعك ولا يبولولك في الصاله تاعك، سما normal. وكيما حنايا كيما genre حاليا صرات ضجه والمجتمع الجزائري وهذو المؤثرين الخامجين والخامجات جاو معاه وقالك بلي لا ما يحتاقلوش وما دار والو. الحاجة الاولانية، هذا انسان راه كبير، هذا ما راهش غريان عنده عامين 3 سنين نقولوا بلي ما يعرفش. حاجة الزوجه، هذا راه رايح بلاد الناس، باينة بلي في بلاد الناس الناس غادي تتخذ معاك القرار. normalement في هذيك الدقيقة يجوا يرفدوك يدوك تدخل الحبس. normalement انا كون جات هذيك بلادي انا يدخل الحبس، ما يزيدوش يخرج، ما يزيدوش يشوفوه، parce que راك رايح بلاد الناس. كيف هذه في بلاد الناس وراك باغي دير رايك؟ est-ce que حنايا جزائريين كون راهي تلعب المغرب عندنا، est-ce que حنا نقبلوا واحد مغربي يجي الجزائر تاعنا ويدير كيما هكا؟ كون 58 ولاية كون راهي كاع ناضت وكاع يهضروا وكاع يقول لك الشواله. هذا راك رايح ضيف البلدان الناس، احترم روحك، احترم الناس، خلي الشعب المغربي يقول بلي الشعب الجزائري الشعب مثقف، الشعب مربي، الناس تفرض الاحترام تاعها، parce que هذيك تاني بلاد وهذيك تاني عندها الحقوق تاعها وعندها القوانين تاعها. ومشي رواح والزدم، انت خاسر طيارة وخاسر دراهم باش تروح دير السليمة وتبهديله، comme quoi بلي زعما انايا مارك وباش يولي معروف في الجزائر وباش يولي يدخل دراهم التيك توك. وحاجه الشواله، راهم خايدين غير هذوك التافهين والبهالين راهم جايين معاه. est-ce que راكم منيتكم تجو مع واحد clochard؟ est-ce que نتوما تقبلوا يجوا عندكم الضياف ويبولوا لكم في دياركم؟ est-ce que نتوما تقبلوا واحد يجي عندكم يدخل كاش واحد براني؟ ولا هذا كاين غير جزائري مع جزائري وما تتفاهموش. اي كاش واحد فيكم يقبل واحد يدخل الحومه تاعه ويبول له ويعري روحه ويبول له؟ غير جزائري مع جزائري ما نتحاملوش، فما بالك واحد انسان كبير كيما قال لك 24 عام، 24 عام كاين راهم متزوجين ودايرين ولاد قده، يروح يبول ويقول لك لا normal. وزيد شواله خرج في live وقال لك بلي انايا كنت نزعق وانتم في ميسكم انا ندير هاد الحاجة، وبلي كاين زعما هنايا الامن وكاين les sécurités. كاين les sécurités ولا ما كاش les sécurités، انت اش دخلك في هاد الشيء؟ واش دخلك في هاد الصوالح والتبهليل؟ ولا ما لقيتوش باش تطلعوا ال compte تاعكم ولا ما لقيتو ما ديروا في حياتكم؟ بعد كاينه من يصرا problème المروك مع الجزائر تنوضوا تعايروا في بعضياتكم على حاجة تاع الشكير. est-ce que الاسلام علمنا هاد الطبايع؟ est-ce que حنا مجتمع مسلم نديرو هاد الطبايع؟ est-ce que البلاد ماتوا عليها الرجال، توصل نتايا غوريان فرخ دير هاد الطبايع في بلاد الناس؟ وشاه في بلاد الناس تاع زعما شوفوني انايا مارك. والناس اللي راهم تدافع عليه هادو اصلا ناس ماشي مربين. هو في بلاد الناس وشوفوا واش داير، سما وين حاله في الجزائر، سما هذا في الجزائر باين راه يطيح للنساء وراه يعاير البزوز وراه يضرب البزوز وراه داير la mafia. سما هذا في بلاد الناس وشوفوا واش داير، عنده الجرأة وعنده القوة يجبد صوالحه oui normal وشوفوني ما خاف ما والو قدام الصحافة وقدام le monde كاع يشوف فيه ويضحك وعاجبه الحال. سما هذا سما الناس اللي راهي تدافع عليه، سما نتوما تبغوا الخماج، نتوما تاني تبغوا. سما هذا بخطرة الجاية كيلقاكم برا يطيح لماتكم ويطيح لخواتاتكم ويدخل دياركم يبولكم ويجي لحومتكم يقعد يبول. انا نفهم كيما هكا، اي انسان يشجع على الفسق هو انسان فاسق وخامج. انا هذه هي الحاجة اللي نشوفها. انا وحده من الناس نتمنى من السلطات المغربية كما قالك تتخذ الاجراءات معاه و normalement يربوه، parce que كاين واحد الناس اللي قالهم يتربوا. مرات كاين شي صوالح ملاح يستاهلوا باش خطره الجاية يتربوا. انا هذا هو الراي تاعي في هذا الموضوع، ونتلاقوا في الفيديو الجاي. وخلوا لي راي تاعكم وما تنسوش j'aime و commentaire وعاونوا اختكم. نتلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.